الوقت له أهمية كبيرة في الإسلام، وله مكانة عظيمة، فقد نبه الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم على أهمية الوقت. وأقسم الله في القرآن الكريم بأجزاء من الوقت، فأقسم بالليل والنهار والفجر والعصر، وهذا تنبيه على أهميته. ويعرف احترام الشخص للوقت من خلال مصاحبته ورفقته وكيفية قضاء وقته واستغلاله، وبعده عن مجالس اللغو والغفلة، وتنظيم وقته بين العبادة والسعي في طلب الرزق والعلم، وتأديته لحقوق الآخرين، وعدم الإكثار من النوم، فالوقت هو الحياة. إن الوقت هو عمر الإنسان، والعاقل يستثمر وقته فيما يرضي الله تعالى، فقد قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال: عن عمره فيما أفناه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل فيه، فالساعات أغلى من إضاعتها. وأمرت الشريعة الإسلامية بالحفاظ على الأوقات واستغلالها فيما يعود على النفس بالنفع، فقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. ومن أسباب المحافظة على الوقت محاسبة النفس على ما يفعل في الوقت، وصحبة الأشخاص المحافظين على أوقاتهم، وتنويع ما يستغل به الوقت بتنويع الأعمال من قراءة للقرآن والتسبيح والتهليل والذكر ومجالس العلم وصلاة التطوع، أو أن يعود مريضا أو يزور صديقا أو يعمل في مزرعته أو في السوق لطلب الرزق مع تحري الحلال، فالوقت أغلى من الذهب.